السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2024. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. هناك تساؤل يطرح من طرف الفائزين، ونؤكد البعض منهم لديهم حيرة وقلق فيما يتعلق بالأخطاء التي ممكن أنها تسبب للفائز بعدم الحصول على الفيزا. وبالنسبة لهذه الأخطاء هي محسوبة، وأغلبية الفائزين أو المقدمين على القرعة ليس لديهم علم بها، والقلة من الفائزين أو المقدمين على القرعة لديهم علم بها. وللتأكيد هذه الأخطاء تتعلق بالاستمارة التي سوف نسميها باستمارة دأس 260 التي يملأها الفائز ما بعد الفوز بالقرعة. وبالنسبة لهذه الاستمارة دورها أساسي ومهم، وهي التي تخول للفائز الحصول على الفيزا أو بعدم الحصول عليها. طبعا كل فائز منكم بعد فوزه قام بإرسال هذه الاستمارة بعد الفوز إلى مركز كاساسي بالولايات المتحدة لأجل دراستها ومعالجتها. وجلكم يعرف بأنه قد ملأ المعلومات والبيانات التي تخصه. إذن هذه الاستمارة تعتبر كملف كامل مكتمل نجد به كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالفائز، وهي التي تمهد للفائز بعد الفوز الطريق وإتمام الإجراءات. وفي حالة أن الفائز أو الفائزة قاموا بوضع البيانات في استمارة دأس 260 في أحسن الظروف وبدون أخطاء وبدون مجاوزات للبيانات الموضوعة، فإن شاء الله أمور الفائز والفائزة سوف تمر مرور الكرام. لأن الأخطاء التي سوف نسردها عليكم بعد قليل قد يكون الفائز أو الفائزة بعيدين عنها كل البعد. أما في حالة أنه الفائز أو الفائزة لم يقوموا بضبط المعلومات والبيانات بالشكل المنظم والدقيق، بالطبع سوف نجد بأنهم لم يلتفتوا ويهتموا باستمارة الدأس 260، أي المعلومات والبيانات، عندما يقوموا بملئها بدون اهتمام. بالطبع ممكن أن الأمور لن تمر مرور الكرام، وممكن أنهم ترفض لهم التأشيرة. وبالنسبة لحالات الفائزين الذين يقومون بملء استمارة الدأس 260 هي مختلفة بين فائز وفائز آخر. هناك الفائز الذي هو قد قام بملئها سابقا ما بعد الفوز بنظام، هذا إن شاء الله وضحنا بأنه أموره بخير، ممكن أن يتحصل على الفيزا. أما الفائز الذي يملأها أو لا يملأها بنظام فسوف يقع بالطبع في الأخطاء، وسوف يجد مشكلا يوم الموعد والمقابلة لا محالة، وسوف ترفض له الفيزا بدون نقاش. المهم هو أنني أردت أن أنصحكم لكي تشتغلوا على مراجعة البيانات والمعلومات التي قمتم بملئها سابقا في استمارة دأس 260 والتي أرسلتموها سابقا إلى كاساسي قبل فوات الأوان. هنا يحق لكم في حالة أعادتم النظر وتذكرتم مثلا بأنكم لديكم خطأ أو أخطاء في استمارة الدأس 260، فقانون الهجرة يخول لكم طلب فتحها من جديد رغم أنكم أرسلتموها سابقا. ولكن في حالة تذكرتم بأنه هناك أخطاء، وبالطبع طلب فتح استمارة الدأس 260 من جديد هو عبارة عن مراسلة إلى مركز كاساسي الذي أرسلتم له استمارة الدأس سابقا، وسوف يقوم كاساسي بفتح استمارة الدأس لكم قبل فوات الأوان. ولكي نستبق الأحداث ولكي نصحح ما يمكن تصحيحه،
ولو خطأ واحد. وهنا نؤكد على الأخطاء الفادحة. أما الأخطاء الغير الفادحة فممكن التجاوز عنها يوم الموعد والمقابلة. وكذلك هذا الإجراء الاستباقي المهم للتصحيح سيخدم مسار ملفكم لكي تصلوا إلى بر الأمان بدون مشكل وبدون عرقلة. فممكن الانتقال إلى إجراء إداري، أي البعض منكم ينتقل بسبب خطأ لم يهتم به، ممكن أنه ينتقل إلى إجراء إداري بسبب هذا الخطأ. وممكن في حالات كثيرة الأخطاء الفادحة تحرم الفائز أو تحرم الفائز من الحصول على الفيزا. هذا بالطبع في البيانات التي قام بوضعها أو ملئها سابقا في استمارة DS 260. إذن ولو خطأ واحد ممكن أنه يكلفكم الكثير والكثير، ولكن نؤكد الخطأ الواحد في حالة أننا وجدناه خطأ فادح. وسوف أوضح لكم بعد قليل الأخطاء التي ممكن أننا نقوم بطلب فتح استمارة DS لأجل تصحيحها. وأحببنا أن ننصحكم لكي تكونوا على بينة من أمركم، والوقت لا زال والفرصة هي مواتية لمراجعة كل ما هو قد سبق من بيانات ومعلومات قمتم بملئها سابقا في استمارة DS لكي لا تندموا يوم لا ينفع الندم. ونؤكد هنا دائما على الأخطاء الفادحة فقط. بعدما وضحنا لكم أمور مهمة تتعلق باستمارة DS المهمة، ننتقل إلى الأخطاء التي ممكن لنا أن نجاريها بشكل عقلاني وبضوابط لكي نصححها قبل فوات الأوان وقبل الموعد والمقابلة. وللتأكيد عند فتح استمارة DS من جديد بتاريخ جديد سوف يعيد مركز كسسي دراسة ومعالجة البيانات التي صححتموها من جديد، أي في الوقت الذي تم فيه فتح استمارة DS 260 والإرسال، ولا يحسب التاريخ الذي أرسلتموه أو أرسلتموها أي استمارة DS سابقا في الوهلة الأولى. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن بالنسبة للأخطاء التي سوف نوضحها لكم الآن هي تعتبر فادحة وغير مقبولة وغير مرغوب فيها، وسوف نتطرق لها خطوة بخطوة. نبدأ بالخطأ الذي ممكن أن يشكل عليكم مشكلا يوم الموعد والمقابلة، وهو الخطأ الذي يتعلق برقم جواز السفر. في حالة أنكم تذكرتم بأنه وضعتم رقم جواز السفر في استمارة DS بالخطأ، هنا لازم إعادة النظر بالطبع، ولازم أنكم تقومون بطلب فتح استمارة DS من جديد لكي تصححوا رقم جواز السفر، لأنه في حالة لم تقوموا بتصحيح رقم جواز السفر فقد يشكل عليكم مشكل وممكن أنه يسبب لكم رفض التأشيرة. ننتقل إلى الخطأ الثاني وهو الحالة العائلية. في حالة أنك متزوج ضع متزوج، في حالة أنك مطلق ضع مطلق، وفي حالة أنك عازب ضع بأنك عازب. إذن الحالة العائلية ممكن أننا لا نكذب فيها. إذن البيانات التي قمتم بملئها سابقا لازم أن نجد فيها الصدق. في حالة تذكرتم بأنكم وقعتم في المحظور ممكن أنكم تقومون بفتح استمارة DS من جديد لتصحيح المشكل أو الخطأ لكي لا تتسببوا في العرقلة مستقبلا يوم الموعد والمقابلة. إذن الحالة العائلية لازم أن نجدها صادقة. متزوج متزوج، مطلق مطلق، عازب عازب، لدي أبناء لدي أبناء، إلى غير ذلك، أي الحالة العائلية على العموم. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. المعلومات التي تتعلق بالسوابق العدلية إلى غير ذلك لازم كذلك أننا لا نكذب. وفي حالة أنه سبق مثلا خرقتم قانون ولم تقوموا بوضعه في استمارة DS، وبالطبع سوف تطلب منكم وثيقة السجل العدلي يوم الموعد والمقابلة. إذن سوف نجد استمارة DS هي مطابقة للوثائق التي سوف
نقوم بإرفاقها معنا يوم الموعد والمقابلة. إذن في حالة أننا وجدنا مشكل الكذب بعدم التصريح بالسوابق العدلية أو الجنائية، إذن هنا بالطبع سوف تشكل على نفسك مشكل يوم الموعد والمقابلة، ويعتبر كذلك هذا خطأ. لازم أننا نصرح بكل السوابق العدلية التي سبقت. في حالة أنكم خرقتم قانونا سابقا في بلدكم الأم أو في أي بلد آخر، ممكن أننا نكون صادقين مع أنفسنا، لأنه رغم أنك سوف تكذب في البيانات، بالطبع الشهادة التي سوف تطلبها من المحكمة سوف بالطبع نجد بأنها فيها حكم هل أنت خرقت قانونا سابقا أم أنك لم تخرق قانونا سابقا. إذن الصدق في حالة أنه وقعتم في المحظور وقمتم بعدم التصريح بالسوابق الجنائية أو العدلية، ممكن طلب فتح استمارة DS من جديد لتصحيح هذا الخطأ. ننتقل كذلك إلى نقطة مهمة. في حالة مثلا أنك كنت مقيم خارج بلدك الأم ولم تقم بوضع البيانات التي تتعلق بأنه فعلا كنت مقيما خارج بلدك الأم، سواء بلد واحد أو بلدين إلى غير ذلك، فاعلم بأنه سوف كذلك تقع في المحظور في حالة أنك لم تقم بوضع بيانات تتعلق بإقامة خارج بلدك الأم، سواء أقمت مثلا سنة سنتين إلى غير ذلك. لازم أننا نقوم بوضع بيانات تتعلق بأنه فعلا أقمنا خارج بلدنا الأم لفترة من الزمن. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وفي حالة أنه تذكرتم هذا، أي أنكم لم تقوموا بوضع هذه البيانات المتعلقة بإقامتكم خارج بلدكم الأم، فما عليكم إلا طلب فتح استمارة DS من جديد بالطبع لتصحيح هذا الخطأ. كذلك مشكل آخر كذلك في حالة أننا وجدنا الفائز مثلا لديه أسرة، متزوج ولديه أطفال أو أبناء، والمشكل هو أنه لم يقم بوضع أو لم يصرح بأبنائه جميعهم، سواء كان مطلقا سابقا أو مثلا من زوجته الجديدة. لديكم أبناء، لازم أننا نصرح بجميع الأبناء بدون استثناء، صغار كبار، لازم أننا نصرح بهم. وبالطبع الأبناء الأقل من 21 سنة هم المعنيون بالطبع لكي نقوم بوضع البيانات التي تتعلق بهم. أما بالنسبة للأبناء الذين أعمارهم فوق من 21 سنة فهم غير معنيون بالحصول على الفيزا مع آبائهم. إذن في حالة أنكم تذكرتم أنكم لم تقوموا بوضع مثلا أطفالكم أو أبنائكم جميعا، فما عليكم إلا أن تقوموا بطلب فتح استمارة DS من جديد للتأكيد لأجل ضبط هذا الخطأ، وبالطبع لكي تمر أموركم بخير بدون مشكل. ننتقل إلى الخطأ المتعلق بالمستضيف أو ما يسمى بالضامن. هنا لازم إخواني وأخواتي أن نجد بأنه عنوان الضامن هو ليس فيه الخطأ، هذا لكي تمر كذلك أموركم بخير وسلام. وفي حالة أنكم تذكرتم بأن هناك خطأ في عنوان الضامن، فلازم أنكم تقوموا بطلب فتح استمارة DS من جديد لأجل تصحيح هذا الخطأ لكي تمر أموركم إن شاء الله بخير وسلام بدون مشكل. وكذلك أي معلومة لديكم فيها شك وهي تنافي الواقع الذي يتعلق بكم أنتم كفائزين، سواء دراسيا عمليا إلى غير ذلك، ووجدتم أنكم مخطئون فيها ومثلا لم تصدقوا في بياناتها، فما عليكم إلا بتصحيحها قبل فوات الأوان. هذا لأجل أن تمر أموركم مرور الكرام ولأجل وضع بيانات صادقة. وكلما أسرعتم في تصحيح الأخطاء هذا سوف يسهل عليكم مسار إتمام الإجراءات بخير وسلام، لأنه استمارة DS 260 هي أساس كل المراحل والخطوات المستقبلية والإجراءات التي تتبع والتي تتعلق بكل فائز.
وهناك تساؤل قد يطرح من طرفكم عن الأخطاء البسيطة. هل ممكن أننا نقوم بطلب فتح استمارة DAS 260 لأجل تصحيحها؟ هنا سوف نجيبكم بالواضح. بالنسبة للأخطاء الغير الفادحة تعتبر بالطبع بسيطة، لا تتطلب منكم فتح استمارة DAS 260 من جديد، وتشمل مثلا الحروف ناقصة أو زائدة والتي تخص الفائز أو فرد من أسرته. هذا لا يستدعي منكم القلق ولا يتطلب منكم طلب فتح استمارة DAS 260 من جديد، لأنه يعتبر خطأ بسيط غير فادح، سواء كان حرف أو رقم في اسم أو عنوان. هذا ممكن تجاوزه يوم المقابلة وليس مشكلا. المشكل أين؟ هو في الأخطاء الفادحة التي وضحناها لكم قبل قليل. هذه الأخطاء هي التي يجب على الفائز أن يشتغل عليها بأسرع وقت ممكن لطلب فتح استمارة DAS 260 من جديد. وإن شاء الله سوف تجدوا بأن مركز كاساسي بالولايات المتحدة يستجيب لكم وسوف يقوم بفتح DAS لكم لتصحيح الخطأ، والأمور سوف تسير لصالحكم بدون قلق بدون خوف من مستقبل عدم الحصول على الفيزا. وللخلاصة وضحنا لكم كل ما يتعلق بأخطاء DAS 260، وعليكم أن تشتغلوا على هذه الإجراءات الاستباقية التي وضحناها لكم. وأخص بالذكر الذين لديهم مشاكل في البيانات والمعلومات الخاطئة الفادحة، متمنيا لكم جميعكم الخير والنجاح والفلاح في مستقبل الحصول على الفيزا بدون مشكل وبدون عرقلة، وبالله التوفيق للجميع. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.